السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبابي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي تمام الصحة. أعلن رئيس برلمان المجموعة الاقتصادية لدول غرب إفريقيا سيدي محمد تونس الاثنين بأنه انضمام المغرب إلى هذا التجمع الإقليمي هو أفضل شيء لنا جميعا. وقال في تصريح للصحافة من بعد مباحثات مع ناصر بوريطة: غادي نشوفوا بشكل عام في كيفية العمل من أجل الانضمام الكامل للمغرب في المجموعة الاقتصادية لدول غرب إفريقيا، لأننا نعتقد بكل تأكيد أن هذا هو أفضل شيء لنا جميعا. وقال تونس الذي يقود وفدا من برلمان المجموعة الاقتصادية لدول غرب إفريقيا في زيارة للمغرب: نتدارس الاستراتيجيات والإمكانيات وربما الإكراهات، ولكنني أنا وزملائي متفائلين في الوقت الحالي للغاية بشأن هذا الموضوع. وشدد على أنه مع زيارة صاحب الجلالة محمد السادس يتعين علينا العمل سويا لتحقيق هذا الهدف الخاص. ومن بعد أشار إلى العلاقات بين المغرب وهذه المنظمة الإقليمية تواجه بداية جديدة. أكد رئيس برلمان سيدياو أن برلمانيي غرب إفريقيا حريصون على تحقيق نتائج مثمرة لضمان حصول المغرب على العضوية الكاملة. وهذا سيدي محمد تونس كيقوم بزيارة للمشاركة في الدورة السادسة للمنتدى البرلماني حول العدالة الاجتماعية اللي كيتنظم في الرباط تحت شعار الحوار الاجتماعي وتحديات الدولة الاجتماعية، بمبادرة من مجلس المستشارين بشراكة مع المجلس الاقتصادي والاجتماعي والبيئي. المجموعة ديال سيديا وهي مجموعة اقتصادية مكونة من دول غرب إفريقيا. المغرب يا ما سعى باش ينضم لها. هاد الناس دايرين واحد التكتل اقتصادي بين الدول بحال داك الشيء ديال الاتحاد الاوروبي، شي حاجه زوينه بزاف. المغرب كيف قلت سعى باش ينضم اليها، وهناك ايادي كانت تمنع المغرب من انه ينضم لهذه المجموعه، من بيناتهم اللي كانت كتسعى بكل جهدها هي فرنسا. ولكن المغرب قدر انه طبعا وكلبها الجزائر، ولكن المغرب قدر انه يولي اكبر مستثمر في دول غرب افريقيا، وبهذا فهو ضمن المكانه ديالو، حتى ولاو هما كيطلبوا من المغرب انه ينضم لهم. هذا الانضمام لهذه الدول هو احسن بكثير من ما يسمى المغرب العربي، اللي هو ما فيه حتى شي دوله اللي هي صديقه فعليه للمغرب. هذه المجموعة الاقتصادية، طبعا المغرب متواجد بقوة في غرب إفريقيا، نعم، ولكن هذه المجموعة راهم حتى العملة عندهم نفس العملة اللي كيتعاملوا بها، والمغرب ربما حتى هو غادي يغير العملة ديالو باش ترجع يعني يتعامل معهم، وغادي تكون السوق كبيرة للسلع المغربية بطريقة أفضل بكثير من قبل. وهذا طبعا خبر جميل. غير ذلك الدرون المغربي يومين متابعة وهو كيقصف مرة جوج ديال الآليات ولا مدرعات جزائرية طبعا اللي كانت عطيها للجبهة الإرهابية، أو ربما كانوا كيقودوها جزائريين، وكانت الدرون في الموعد وتدمروا. كل وحدة في هذوك المدرعات كتسوى $1,000,000، يعني 2 مليون ديال الدولار ديال الجزائر تحولهم درون مغربي إلى حطام. ثم بعد ذلك تجرؤوا عاوتاني باش يقتربوا من المنطقة العازلة، ثم درون كانت في الموعد. هادو اللي يدعون بأنهم عندهم دولة، واللي يدعون بأن عندهم انتصارات، واللي يخرجوا بيانات يومية على انتصارات وهمية، بل بالأسماء ديال الضحايا. قال لك المغاربة اللي ما عرفش واش كيصيفطوا لهم، يعني الجيش المغربي كيصيفط لهم فاكس فيهم الاسماء ديال الجنود اللي تضربوا، لكن هي في الاحلام ديالهم طبعا، لانه المغرب دابا كيتعامل معهم غير الكترونيا عن بعد، بحال اللي كيلعبوا جيمين غير بالجيمين، كيعطيهم علاش كيقلبوا كيحطهم في بلاصتهم اللي هي كيستاهلوها.
وهذاك الفرح وهذاك الانتشاء اللي كان بهذيك المشاركة في القمة الأورو إفريقية، واللي كانوا كيقولوا بأنه انتصار وصفعة للمغرب وما إلى ذلك. يعني الإعلام ديال الجزائر وأيضا مسؤولين جزائريين إلى جانب هادوك النكرات ديال الجمهورية البطوشية الكلوخية الوهمية، أيضا خرجوا كيتشكاو. خرج هذاك الموريتاني كيتشكى وكيقول بأنه أوروبا ما عملتهمش بنفس الطريقة ديال المغرب. أوروبا قبل ما يمشيو خرجت أوروبا وقالت بأنها لا تعترف بهذه كدولة، وهما يعرفون أن تشي دولة أوروبية ما كتعترفش بهم كدولة، ومع ذلك كيطلبوا أنهم يتعاملوا كالمغرب. واش هادو عندهم العقل ولا ما عندهمش العقل؟ هم فقط ميليشيات إرهابية اللي دايراها واحد الدول أوروبية مسخراها باش أنها تضايق المغرب، باش أنها تضعف المغرب. هذا هو الدور الوحيد اللي عندهم. خاصهم ما يتيقوش راسهم ويظنوا أنهم بالفعل دولة. فدورهم الآن لحد الآن هو منحصر في مضايقة المغرب. وأظن بأنه مع انسحاب الدول الأوروبية من الساحل فغادي يتغير الوضع، لأنه هذه الجماعة الإرهابية اللي هي الميليشيات ديال بوليزاريو وما تفرخ عنها من الجماعات الأخرى الإرهابية، طبعا بتمويل جزائري. فهاد كل شيء، هاد الجماعات الإرهابية في الأخير غادي دير يدها في يد إيران وفي يد الفاغنر وفي يد باش تضرب المصالح ديال الأوروبيين اللي هما اللي حطوها تما، واللي هما اللي كيحرضوا الكلب ديالهم وهو النظام الجزائري باش يبقى محتضن هاد الجماعة الإرهابية وباش يفرخ منها إرهابيين وحد آخرين. كاين ناس اللي كيتوقعوا أنه منطقة الساحل غادي تشهد معارك كبيرة وغادي تشهد يعني ما كان من قبل في سوريا وفي العراق. غادي تولي داكشي غادي ينتقل ويجي لمنطقة الساحل، لأن هناك واحد الصراع ديال المصالح ما بين قوة كبيرة، ما بين أمريكا والصين وروسيا، اللي جايين باش يقتسموا الكعكة الإفريقية، طبعا بمساعدة الخونة والعملاء ديال هذه الدول في دولهم إفريقيا، باش الآخرين ياخدوا الثروات بكل بساطة وبكل سهولة وبلا ما يوقف لهم حتى شي واحد، طبعا وذلك عبر تفقير الأفارقة أكثر وأكثر، بل وخلق مواجهات إرهابية في قلب إفريقيا. بحال داك الشيء اللي وقع في الشرق الأوسط غادي ينقلوه للساحل ولإفريقيا. وفي الأخير كنتوجهوا بنداء إلى الحاكم الفعلي للجزائر باش يعطي شوية الراحة للحمامرة مسكين. راه شدوا النعاس وبدا كيشخر بصوت مرتفع، والرئيس ديالو كيتكلم. الرئيس ديالو يتكلم على نغمات الشخير ديال العمامرة، لأنه مسكين ما بقاش كيمشي لدارو، ما بقاش كينعس بكثرة ما هو دائما في السماء وفي الرحلات. عطيوه شي شوية ديال الراحة، راه ما في يدوش وما عنده ما يدير لكم سوى أنه ينعس ويشخر أثناء الخطاب ديال الرئيس ديالو. شكرا بزاف وإلى اللقاء.